شو عم تتفرجي سكرة؟ هذا Arab Got Talent الموسم الجديد؟ ايه، اليوم بدأ، شكله كتير بحمس. بتعرفي إذا بتشتركي بالبرنامج بتطلعي تحفة. عم تتمسخر؟ يا ريت لو فيني اشترك، أنا عندي كتير مواهب مدفونة لازم شاركها مع الناس. ماما لو سمحتي بدي أحكي معك موضوع كتير ضروري. ها، خير إن شاء الله. في برنامج اكتشاف المواهب بدأ الموسم الجديد، Arab Got Talent، بدي اشترك فيه، عندي كتير مواهب لازم استثمرها. ها، شو عم تحكي سكرة؟ برنامج شو بدك تشتركي فيه؟ وشو عندك مواهب انتي؟ عندي كتير مواهب ماما، وأهمها الرقص الاستعراضي والغناء وطبعا الأكل. أكيد عم تمزحي سكرة، ما بعرف مين دخل هالفكرة براسك. انسي الموضوع، عندك دراسة. ها ماما please please ماما، ما عم بمزح، الله يخليكي خليني اشترك، الموضوع كتير مهم بالنسبة إلي، لا تدمري لي أحلامي، الله يخليكي خليني اشترك، ما بتعرفي يمكن صير فنانة مشهورة ونصير أغنياء. ها شو هاد؟ لازم تكون الرقصة محترفة، رح أرجع عيدها. سكرة، شو عم تعملي؟ عم اتدرب على العرض تبع بكرة ب Arab Got Talent، رايحين أنا وماما بكرة الصبح. ها، أكيد عم تمزحي سكرة. Arab Got Talent مرة واحدة؟ شو بدك تعملي هنيك؟ بدي اشترك بالبرنامج، بكرة في تجارب الأداء، بدي أقدم رقصة استعراضية بوليوود. يعني سكرة صح انتي بتعرفي ترقصي وتغني، بس مو لدرجة انك تشتركي بالبرنامج. شو بدك تصيري مسخرة والناس تضحك عليكي؟ انتي دائما بتستخفي بقدراتي ريمي، بكرة بتشوفي كيف رح أربح اللقب ورح صير مشهورة، أنا هيك حاسة. الحمد لله جهزت الشنطة، وأهم شي لقيت اللبس تبع العرض من لما كان عنا حفلة تنكرية بالمدرسة. يلا باقي لي البس بس، يا رب يقبلوني بالبرنامج. سكرة، يلا تأخرنا بسرعة. يلا اجيت ماما. wow ماما شكلك كتير حلو، طالعة كأنك مديرة أعمالي. يلا سكرة ما في وقت، هاتي الشنطة خلينا نمشي تأخرنا. يلا okay. ماما شو هديك الكلمة اللي علمتيني إياها؟ بدي أقولها قدام لجنة الحكم، لازم يعرفوا إني بحكي إنجليزي. قصدك performance؟ إيه performance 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 performance. الله الله، حبيتكن حبيتكن حبيتكن. شو قولك يا ناصر؟ ببيضوا الوجه. والله جميلين وحلوين، أنا بقول نعم. يا الله كتير خايفة ومتحمسة بنفس الوقت. ما في داعي أبدا للخوف، just focus وخلي عندك ثقة بحالك، انتي مهضومة. okay شكرا. يا أهلا يا أهلا، شو اسمك؟ Hi, my name سكرة. I do performance dance. ها شو مهضومة. Where are you from يا سكرة؟ Yes. طيب أي لغة بتحكي؟ بتحكي عربي؟ No. لكن شو بتحكي؟ بترغلي؟ عفوا أنا تلبكت شوي، رح عيد من الأول. اسمي سكرة ورح أقدم رقصة استعراضية من تصميمي، وهذا المايك طويل وترني، لازم نزله. انتي مهضومة، يلا تفضلي ورجينا ال performance. يلي محضرتيها. يخرب بيتك شو حبيتك، يا هيك تكون المواهب يا بلا، شو حلوة ومهضومة. أنا بقول نعم. ايه الجمال ده يا سكرة؟ جمال لذاذة طعامة، وانا بقول نعم. أنا الحقيقة شايف إن الطلة حلوة وجميلة، وعندك 3 نعم. عن جد ماني مصدقة، عن جد يعني انقبلت. شكرا كثير، شكرا أستاذ ناصر، شكرا ست نجوى، شكرا أستاذ باسم، شكرا كثير.